اخ، برافو برافو روحي. عمي رمضان، لا تصير عليك زحمة وانت تصفق، انا راح اصفق بمكانك، لا تتعب ايدك عمي. اويلي سنان، بحياتي ما شفت لوقي مثلك، منبع مال لواقي. ترى عيب عليك اخوي، عارف تعريف. لك جحش، اقعد هنا. ليش تسحبيني من السترة صفية؟ وليش ما اسحب؟ ليش تباوع هيش على البنية وانت عندك مريه مثل كليوباترا؟ انت يوميا مقاولك، بس هاي اول مرة اشوفها. وشنو يعني؟ اقعد يلا اقعد. محمد، شو تسوي انت؟ انت شلون تربوي ها؟ لو انت اللي تسوي هيش لعد الباقي ايش راح يسوون؟ إيه، شكو بيها؟ هذا شيء طبيعي. يلا عيني، روحي روحي رقصي هناك يلا. يمه يمه، تخبل تخبل. سنان! اوه. يلا تعالي هنا يا عمي رمضان، تعالي يلا شوف يلا. بابا. لك ليلى، انت شعلي سكتي. شو سكتي؟ خلي الرجال يتونس، انا جبت له احلى رقاصه بالعالم. بعد جمال، شوفي قدامك. عم رمضان، خاطر على الله، انت ليش ما خليت الفلوس بالبنك؟ جايبها وياك. هاي اول مرة بحياتي اشوف الفلوس، شو اسوي؟ فما اخليها بالبنك، خليها يمي قدام عيني حتى اشبع، خلي عيوني تشبع. برافو. هسه دوري، أنا فنان لأن. يلا. لا تقعدون، يلا رقصوا، يلا يلا، لا يلا تقعدون. عيني، يلا حمودي، يلا يلا، لا حد يقعد. يلا يلا، لا تقعدون، رقصوا يلا يلا. Kandilli yazmayı kaldır yüzünden. Vay güzel, vay güzel. Alırım dedin de döndün sözünden. Vay güzel, vay güzel. Lisanlara geldim senin yüzünden. Yekte, yekte anam yekte. Bastırmalar denkte. Ne olursa olur delikanlılıkta. Ata binişi emmim kızına benzer. Kodalak kodalak yürüyüş teyzem kızına benzer. Güzel yürü Yosman beri, yavaş yürü. حورية، لك وين رحتي انت يا حلوة؟ ها؟ شلون تفوت هيك بدون اذن على غرفة بنية يا وكح؟ بس اني عيني ما شبعت منك يا حلوة انت. انت كلش حباب وكلش حلو هم، انت نشيط. تعالي وياي على البيت وراح تعرفيني نشيط لولا. وشلون بالله؟ تعالي وياي انت يا قمر يا قشطه للبيت وشوفي ايش راح اسوي بيه. شنو هالسرعه؟ اصبر شوي. ما اقدر اصبر روحي، ما اقدر اصبر وانت قدامي يعني. يلا خلي نروح، يلا قوم. تمام. قومي خلي نروح. عمو نوري وين راح بابا؟ أنا شفت خالة ليلى طلع ويا الرقاصة راحوا على بيتكم. شنو؟ طلع ويا الرقاصة راحوا للبيت؟ ايه. عمو نوري أنا رايحة للبيت. Seviyorsun ellerde gözün yekte, yekte anam yekte, bastırmalar denkte, ne olursa olur. هذا رامجوش ياكل خوش وياخذ دوش، وهسه اجي انا اكله. باعي علي، قولي لي انت تحبين الجهال؟ ترى اكلك اني بعدين. ها؟ انت حباب كلش رامجوش، راح اتعلق بيك، بديت احبك والله. اخ اشوف وين قلبك انت بالله، اشوف. يا وكح، مو هنا قلبي هنا. شلون يدق؟ أنا كل ما أشوفك قلبي يدق طق طق طق. راح أكلك، أنا أكلك.